ليه بدأت البرنامج ده وازاي هيغير طريقة تفكيرك عن التصميم والشغل الحر؟ ازيكم يا جماعة، انا محمد أسامة وده برنامج انا مصمم ومش ماشي قبل ما تتعلم. ودي حلقة من حلقات البرنامج الجديد ده اللي هيتكلم عن حاجة انا فعلا بحبها واللي يمكن تكون السبب في انكم بتشوفوني دلوقتي. البرنامج هو رحلة هنتعلم فيها مع بعض عن التصميم الجرافيكي والشغل الحر. لكن قبل ما ندخل في التفاصيل خليني اقول لك ليه فكرت في البرنامج ده من الاصل. انا مش هنا علشان اقول لك ازاي تكون مصمم شاطر ولا ازاي تبدأ تشتغل فريلانس بشكل سهل وسريع. الموضوع مش كده خالص. الحقيقة لو كنت جاي علشان تسمع مني خطوات سريعة تنجح بيها يبقى مش ده البرنامج المناسب ليك. البرنامج ده معمول علشان يساعدك تفهم اكتر عن العالم ده بعمق ويساعدك تتطور مع الوقت خطوة بخطوة. أنا زي أي شخص بدأ من تحت، كنت مش فاهم كتير عن التصميم. فاكر أول مرة فتحت فيها برنامج فوتوشوب كنت شايفه قدامي وكأني دخلت العالم جديد. كنت عايز أعمل كل حاجة في نفس اللحظة. كنت فاكر إن التصميم مجرد شوية صور وألوان وإن لو اتعلمت الأدوات خلاص هبقى مصمم محترف. لكن للأسف الموضوع كان أبعد بكتير من كلنا في بداية مشوارنا بنواجه لحظات شك كبيرة. وتخيل معايا لما تبدأ مشروع فريلانس وتلاقي نفسك بتبعت عرض العميل وبيعدي أسبوعين من غير ما حد يرد. تبدأ تسأل نفسك، هل أنا مش قد الشغل ده؟ هل في حاجة غلط في أسلوبي؟ هل أنا لو بدأت في المجال ده هقدر أعيش منه؟ الأسئلة دي كانت بتدور في دماغي كتير وأنا في البداية. وبالرغم من كل الحوافز الخارجية واللي كان فيه ناس بتقولي انت شاطر هتنجح بس خليك مستمر، كنت حاسس في نفسي ان الموضوع مش بسيط زي ما الناس بتقول. لكن اكتشفت حاجة مهمة جدا، الطريق مش لازم يكون سهل عشان يوصلنا لنتيجة حقيقية. البرنامج ده مش هيتكلم عن ازاي تفتح بروفايل على منصات الفريلانس او عن الاساسيات الجافة، لا ده هيتكلم عن العقلية اللي لازم تكون عندك علشان تتطور كمصمم. هنتكلم عن ازاي تكون عندك شجاعة تبدأ، ازاي تتابع وتتعلم بشكل مستمر، وازاي تقبل التحديات بكل ما فيها من صعوبات. هنفتح مواضيع زي التعامل مع العملاء، نصايح في التسعير، ازاي تبدأ من الصفر وتوصل لنجاح حقيقي. لكن قبل اي حاجة هنتكلم عنك انت. لازم تكون فاهم نفسك الاول قبل ما تتوقع انك تفهم اي حاجة تانية. التصميم مش مجرد شغل، التصميم هو طريقة التفكير، هو محاولة تخلق حل للمشاكل من خلال الإبداع بتاعك. أنا هنا مش عايز أقولك إنك لو اتعلمت التصميم هتبقى غني أو هتفتح استوديو وتبقى مشهور. الحقيقة إن الموضوع مش كده خالص. التصميم رحلة مستمرة من التعلم والتجربة وضيف عليها الأخطاء. وكل مرة هتتعلم فيها حاجة جديدة هتواجه تحدي جديد، وكل خطوة هتاخدها هتخليك أقرب لهدفك. انت مش لوحدك، في ناس زيك وزيي. مش كل الناس عندها الإمكانيات أو الفرص زي ما بيقولوا، بس في حاجة واحدة ممكن تساعدك تكون الأفضل في مجالك: الإصرار والمثابرة. عشان كده عملت البرنامج ده، عشان نكون سوا في الرحلة دي، مش بس نتعلم حاجات جديدة لكن كمان نكبر مع بعض. البرنامج ده مش مجرد معلومات، ده مكان لناس عندها شغف وعايزين يتطوروا ويطوروا مهاراتهم. أنا هشاركك كل تجربتي، من الأخطاء اللي وقعت فيها لحلول وطرق اشتغلت معايا كويس جدا. وأنا واثق إنه لو بدأت معايا من هنا هتلاقي نفسك في مكان تاني في النهاية. لو أنت لسه متردد أو مش عارف تبدأ منين، سيبني أكون معاك في الرحلة دي خطوة بخطوة. اعمل سبسكرايب وفعل الجرس وخلينا نبدأ سوا من هنا. سلام.